السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. النهارده مع بعض هنعمل المحشي. اول مره بقى نعمله معاكم في اسوان. هنشوف هنعمل محشي ايه النهارده هنعمل محشي كوسه ومحشي فلفل وشطه. هنا كيلو كوسه اللي انا كنت جايباه معاكم كان ب5 جنيه، كان كبير كده شويه. والمقوره برضو الجديده اللي احنا جايبينها معاكم. هبدا بقى اغسل الكوسه كده كويس، وابدا بقى اقور بالمقوره. بصوا كده، اشيل كل اللي جواه من غير ما نخرمها طبعا. هبدأ بقى اخلص كل الكمية، وبظهر المقورة هعمل اللي انتوا شايفينها كده في الكوسة، هقشرها يعني. بس ده بظهر المقورة لحد ما اخلصها زي ما انتوا شايفين ما شاء الله. ورتها كلها اهو من غير ما اخرم حاجة يعني. وبعدين بقى طبعا اللي احنا شلناه من قلب الكوسة هاخد منه حاجات بسيطة كده، احطها في ارضية الحلة بتاعتنا عشان ما تلزقش فيه. مع برضو عيدان خضرة المحشي بتدي طعمها حلو قوي. انا طلعت شويه طماطم من الفريزر اللي احنا كنا جايبينها معاكم برضو، وسبتها كده. طبعا بخزنها كده. وبعدين جبت ربطة شبت وربطة بقدونس وربطة كزبرة، وغسلتهم كده ونقعتهم في شويه ميه عشان لو فيهم رمل وكده. بعدين حطيت حله على النار فيها شويه زيت، ونزلت بقى كل الكوسه والفلفل كده، اديت له تشويحه بس كده، يا دوب قلبته وطلعته. وبنفس الزيت اللي احنا شوحنا فيه الكوسه والفلفل، هنا جبت بصلايه كده قطعتها حتت صغيره، وحطيت عليها شويه ملح وشويه كمون وشويه فلفل اسود وشويه كزبره، ودعكتهم كويس قوي كده فيها. ونزلتهم في الزيت اللي كان اللي احنا كنا مشوحين في الكوسه والفلفل. طبعا لما البهارات دي بتدي ريحه حلوه قوي. انا طلعت 3 قطع لحمه كده كان عندي، طلعتها تفك. هبدا بقى اقلب في البصل كده. البصل ما شاء الله ريحته روعه، بتدي طعم حلو قوي للمحشي الطريقه دي. البصل لما تدعكها بملح وفلفل وكمون وشويه كزبره كده، بتديها طعم حلو وريحه حلوه قوي. بعد كده هنزل بقى بشفشق طماطم كده معايا حلو. وطبعا الزيت برضو اللي انت مشوحه في الكوسه والفلفل بيدوله طعم برضو حلو. هبدا بقى انزل بكيس صلصه كده برضو عشان يحمر الطماطم اكتر واكتر. لما الطماطم بتبقى حمرا كده بتبقى حلوه قوي في المحشي. وهبدا بقى انزل بشويه كزبره وشويه كمون وسنه فلفل اسود برضو بس بسيط، لان احنا كنا حاطينه على البصل. بس المحشي طبعا بيحب الكزبره، وحطيت بتاع المرقه دي سنه كده بسيطه يعني. واحط سنه شطه، لان المحشي انتوا طبعا عارفين المحشي بيبقى جميل لما يبقى مشطشط كده وجميل. بصوا ما شاء الله الصلصه كانت حمرا، كنت عاوزه احط عليها بابريكا كمان بس لقيتها ما شاء الله حمرا. الطماطم اصلا كانت حمرا وحلو. انا حطيت بقى حله عشان اسلق فيها اللحمه. انا قطعت بصلتين كده وطماطمتين. هبدا بقى انزلهم كده في الميه، واحط بقى حبهان وورق لورا وشويه فلفل اسود. وطبعا مش هحط الملح دلوقتي لما اللحمه تستوي. حبهان والورق لورا، واحط سنه شطه برضو بسيطه. ما شاء الله كل حاجه مشطشطه معانا النهارده. بصوا الصلصه ما شاء الله اللهم بارك حمرا جدا. بصوا خلاص كده بقى هطفي عليها. وهنا الميه بتغلي اهي. هبدا بقى انزل بقى اللحمه ما شاء الله بسم الله. اسيبها اعلي عليها. وانا هغسل بقى شويه رز كده للمحشي، واقوم نازله عليهم بالصلصه. وطبعا في ناس بتحطهم على السخن ومش عارفه انا حبيتها على البارد احسن. هبدا بقى اقلب كده، وبعدين انزل الخضره اللي احنا غسلناها مع بعض، ونقطعها حتت صغيره وننزلها عليه. وفي نفس الحله اللي كنا عاملين فيها الصلصه دي طبعا حتت العيدان بتاعه الخضره المحشي، احطها في ارضيه الحله كده مكان الصلصه. وهبدأ بقى امسك المحشي الكوسة والفلفل والشطة دول احشيهم. بسم الله ما شاء الله. خلصنا كل الكمية اهو ما شاء الله. وبقى كمان معانا رز، هنشوف له بقى اختراع جديد تاني مع بعض يعني، مش هنرميه اكيد. بصوا حطيت المية على السطر الاخير اهي ما شاء الله. هبدأ بقى اعلي عليها. ولما لما الشوربة دي تنشف هبدأ بقى اهدي عليها النار خالص. وحمرت اللحمة بقى في حتة سمنة بلدي كده، وقمت حطها على وش المحشي ما شاء الله. كان روعة. جربوا بقى الطريقة دي وقولوا رأيكم. ما تنسوش بقى اللايك والاشتراك في القناة وفعلوا زر الجرس عشان يوصل